3 6 7 1 3 1 5 6 7 3 2 8 9 9 3 5 0 4 6 2. اكتب تسلمي النكرزة مع هالمشي المقرقزة. 7 9 7 8. شفتك لما حمرا. شو؟ شفتك لما حمرا 8 9 7 8. لك انت بدك تضلك دي يعني شو قصدك؟ شفتك حلم، شفتك حمرا؟ لك انت اذا كتيبه ما لك عرفان تكتب شفتك ولا حمرا؟ لما السلام عليكم. السلام ابو ليلى معلم. ابو ليلى بده ابو ليلى. ابو ليلى بده اياك معلم. بده اياك معلم انت. بده ابو ليلى انت ابو ليلى. والله بده ابو ليلى انا. اهلين وسهلين شرف معلم، فصلت انا ابو ليلى. مرحبا. اهلين. بعد اذنك بدي 10 زرار ذهبي من هذا النوع. من هذا النوع؟ والله يمكن مو هون جوا، دقيقة بس. اهلا وسهلا فيكي، يا اهلا وسهلا، حلت علينا البركات. شو طلبك؟ قلت له للشب شو طلبي؟ ايه هو كمان مستعد. بدي 10 زرار. بدي 10 زرار على راسي. إيه. شو شو روح ساوي شاي. هاي شو حمار هون. 10 زرار؟ ايه من بعد اذنك. 1 2 3 4 5 6. زيديني عشقا زيديني يا احلى نوبات. شو رايك نقلعوا على الصانع ونشرب فنجان قهوه هيك على رواق؟ هدول كلهم اليك. كلهم؟ شو بدي فيهم؟ شو ما بعرف، خديها كلياتهم على حسب، ان شاء الله بيقبضني لعيون وخضر لاجلك. ايه قد ايه حقهم؟ حقهم قد ما بدك، ما بدنا حقهم بلا حقهم تقبريني. لا ما بيصير. ان شاء الله بيقبرني الدلع. ايه عم تدلعني، عم تتغنجي ما بيلبق لك والله. وين؟ ان شاء الله بيلبسني المعكرونه لاجلك يا رب. ولا حيوان.